في هذا المونديال العالم كامل باغي يولي مغربي، والمغاربة في اي بلاصة كيمشيو يديروا l'ambiance، والعالم كامل ملي كيشوف المغاربة ولا كيشوف التواجد ديال المغاربة في شي بلاصة كيحتفلوا ولا كيشجعوا، كيجيو حتى هما كيندمجوا معانا وكيولوا يهتفوا بالشعارات ديالنا وكيولوا باغيين نوليو مغاربة. ما لاحظتوش ان التاثير ديال المغرب دابا في العالم ولا واحد التاثير دائع الصيت؟ الا جينا نشوفوا مثلا في منصات ديال تيك توك، يوتيوب، فيسبوك، كنلقاو ان بزاف ديال الاجانب ولاو كيلبسوا اللبس ديالنا من غير التونيات. التوني دابا بلا ما نهضروا عليه، التوني ولا شي حاجة موضة في العالم كامل، اي واحد كيلبس التوني، وما كتلقاش شي واحد مشهور مثلا عنده شي compte وما عندوش شي تصويره بهذا التوني ديال المغرب. حنا المغاربة bien sûr ديالنا غنعتزوا به. دابا البراني ولا كيعتز بلباس التوني ديال المغرب، ملي كيلبس التوني ديال المغرب كتعطيه هيبة. وبزاف ديال الاجانب كنشوفوهم دابا كيسمعوا الموسيقى ديالنا، كيديروا ترندات بالموسيقى ديالنا، وبزاف ديال العرب ولاو كيتعلموا الهضرة ديالنا والكلام ديالنا ولاو كيهضروا به. ملي كيشدوا les réseaux sociaux، كيشدوا فيسبوك، انستغرام، تيك توك، كاين غير المغرب هو اللي موجود في ال mur. ماشي حيت ما حنا مغاربة l'algorithme ديما كيصيفط لينا داكشي اللي كنبغيو حنايا، لا، فعلا المغرب هو الترند دابا. كان من 2022 هو الترند حتى الان، ولكن دابا كاينه واحد الضجة اعلامية كبيرة على المغرب. اي واحد باغي يتشهر كيستعمل كلمة المغرب. حتى قنوات عالمية اللي حنا كنا كنشوفوهم عندهم مصداقية، ملي كيبغيو يديروا شي خبر ويكون واسع الصيت كيدخلوا فيه اسم المغرب، واخا يكون المغرب ما ليه حتى علاقة بهذاك الخبر. ودابا بزاف ديال الدول، مثال دول عربية، ولاو باغيين يقلدوا الطريقة ديال المغرب باش هما ولاو ترندات في العالم، ولكن هذه شي حاجة صعيبة عليهم. بلا ما نهضروا على الدول المجاورة، هذوك الدول المجاورة impossible باش يوليو بحالنا. كاينين دول مثلا اللي عندهم المادة كدول الخليج، هذوك الدول كيصرفوا اموال كثيرة وكيديروا عمارات كبار وكيشريو اخر اللعابه وكيبينوا البذخ ديالهم غير باش يحسنوا الصورة ديالهم ويكون عندهم حتى الصيت عالمي ويكون كلشي كيعرف. المغرب ما دار حتى حاجة من هادشي. المغرب غير بالحضارة ديالو والتقاليد ديالو والتاريخ ديالو قدر يهيمن على ال réseaux sociaux في العالم، وقدر يدير راسو موقع ما بين الحضارات في العالم. بصح الكره كانت طريق، كانت وسيلة soft power، كيف ما بزاف ديال الدول عندهم soft power. مثلا الجابون ال soft power ديالها هي كتصنع روبوات، الميريكان ال soft power ديالها هي هوليود، تركيا ال soft power ديالها هي المسلسلات ديالها. كل دولة عندها ال soft power ديالها. مثلا سويسرا ال soft power ديالها في الطبيعة وعندها الابناك. كل دولة عندها الطريقة ديالها في التاثير. حنا المغاربة دابا هذا هو العصر ديالنا، هذا هو الوقت ديالنا، وهذا هو الوقت باش نبينوا les valeurs ديالنا ونبينوا شكون حنا بالضبط.